مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو. هذه الحلقة سوف نخصصها لمسألة الديون المصرية والتي وصلت إلى حد غير مسبوق، وهذه الديون وصلت تقريبا إلى 7 تريليون جنيه، ويرجح الخبراء أنها تقريبا تعادل الناتج المحلي الإجمالي للدولة المصرية، ورجح الخبراء أن يكون الرقم حوالي 94% هي حجم الديون بالمقارنة بالناتج الإجمالي المحلي للدولة المصرية. وهذا الرقم هو رقم ضخم للغاية ورقم مفزع، خصوصا إذا عرفنا أن الديون تنقسم إلى ديون داخلية وديون خارجية، والديون الخارجية حسب اعتقادي هي الأكثر إضرارا على الاقتصاد المصري، حيث ارتفعت قيمة هذه الديون بحوالي 100 مليار دولار في ال10 سنوات الأخيرة فقط. فلقد كانت في سنة 2010 حوالي 36 مليار دولار، لتصل في حدود هذه السنة إلى 136 مليار دولار، وهذا رقم كذلك مفزع للغاية، ويعطي تنبؤات أن الدولة المصرية في كارثة حقيقة بسبب هذه الديون الضخمة وهذا الكم الهائل من المليارات، والذي سوف تتكبد الخزينة المصرية أعباء دفعه بالعملة الصعبة. ولم يغفل أعداء الدولة المصرية هذه الأرقام وتداولوها بكثرة، وأثاروا المخاوف والشكوك من قدرة الدولة المصرية على سداد ديونها، خصوصا وأن هنالك دول عديدة وقعت في أزمة الديون ووصلت إلى حالة كارثية. ولا ننسى مثلا دولة اليونان، والتي لولا وجودها في الاتحاد الأوروبي لكانت دولة مفلسة. كذلك نتذكر حادثة التي وقعت لميناء هامبيتوتا في سريلانكا، والذي كان قد سيطرت عليه الدولة الصينية بعد أن تعثرت الدولة السريلانكية في دفع الديون المستحقة بقيمة 8 مليار دولار للجانب الصيني، وسيطرت الصين على حوالي 70 أو 80% من هذا الميناء. وهذا يطرح العديد من التساؤلات: هل يمكن أن نشهد في الفترة القليلة القادمة دول تحجز على ميناء بورسعيد أو بعض الموانئ الأخرى أو بعض المشاريع التي تبنى الآن في الدولة المصرية؟ كذلك لا يزال شبح الخوف من السيناريو الأرجنتيني يخيم على الدولة المصرية، حيث وصل بهم الأمر إلى أن توقفت الرئيسة الأرجنتينية في بداية الألفيات بالتنقل بالطائرة الرئاسية، خوفا من أن يتم مصادرتها، نظرا لأن أزمة الديون في الأرجنتين كانت الأكبر في العالم وفي بداية الألفية، ولم تتمكن الدولة الأرجنتينية من سداد هذه الديون إلا في سنة 2016، وكانت الدولة الأرجنتينية دفعت تقريبا ضعف المبالغ التي اقترضتها، نظرا لأنها تخلفت في السداد وما إلى ذلك. وكانت مسألة عدم التنقل بالطائرة الرئاسية حقيقية، نظرا للتخوف من حجم الديون وأن تقوم بعض الجهات المانحة بعقلة أو مصادرة هذه الطائرة في أي مطار ترسو عليه، وهذا سوف يزيد من إحراج الدولة الأرجنتينية. فهل يمكن أن تشهد مصر مثل هذه السيناريوهات؟ كل هذا وأكثر سوف نعرفه بعد هذا الانترو. وننطلق بتحليل قيمة الديون مقارنة بالناتج المحلي، فنجد مثلا دولة مثل اليابان يتجاوز قيمة الديون فيها أكثر من 200%
من حجم ناتجها الإجمالي، يعني ضعفي ناتجها الإجمالي. كذلك نجد دولة الولايات المتحدة الأمريكية أكبر اقتصاد، حيث وصلت الديون فيها أكثر من 160% من ناتجها المحلي. كذلك دولة مثل بريطانيا حوالي 144%، وكذلك منطقة اليورو بأسرها أي الاتحاد الأوروبي بأسره حوالي 121% هي نسبة الدين مقارنة بالناتج المحلي الإجمالي. وهذا يعطينا فكرة أن الدولة المصرية لم تتجاوز حتى عتبة 100% مثل كل هذه الدول المتقدمة، وهذا يعتبر مطمئنا نسبيا ويمكن أن يبنى عليه في المستقبل وتخفض هذه النسبة. لما لا؟ فالنسبة العالمية المقترحة حوالي 60 أو 70%، والدولة المصرية ليست ببعيدة جدا عن هذه المرتبة، ولكن وضعيتها غير مريحة، ولكن ليست وضعية صعبة للغاية، خصوصا إذا قارناها بالدول التي تعتبر دول متقدمة وما إلى ذلك، فنجد أن نسبة الدين فيها مرتفعة للغاية. وبالإضافة إلى هذا حققت الدولة المصرية قفزة مهمة من حيث الناتج الداخلي الخام، فلقد كانت في سنة 2010 حوالي 211 مليار دولار، ليتضاعف هذا الرقم في هذه السنة ليصل إلى 395 مليار دولار، وهذا يعطينا حجم الفرق في آخر 10 سنوات والذي قدر بحوالي 184 مليار دولار. هذا رقم كذلك عال للغاية إذا قارناه بحجم الديون على مستوى الديون الخارجية، فيبدو الأمر منطقيا، وهذا يدل أن تلك القروض التي تحولت فيما بعد إلى ديون قد تم استغلالها في مشاريع ربحية، ونشاهد ونلاحظ أثرها على الاقتصاد المصري. هذا الاقتصاد الذي يعتبر ثاني أكبر اقتصاد في القارة السمراء وثالث أكبر اقتصاد في الدول العربية، مرجح في السنة القادمة حسب الصندوق للنقد الدولي أن يصل حجم ناتجه الداخلي إلى حوالي 438 مليار دولار، وبذلك يتبوأ المرتبة الثانية عربيا وأفريقيا. وبالتالي الدولة المصرية على المستوى الاقتصادي تحقق قفزات مهمة للغاية، وهذا نتيجة لسياستها الحكيمة والرشيدة في إدارة الأموال التي تقترضها، بالإضافة إلى حسن التدبير وترشيد النفقات واستغلال كل جنيه في مكانه. فيكفي أن نذكر أن المشاريع التي تم إنجازها في آخر 7 سنوات فقط بلغت قيمتها إلى 6 تريليون جنيه، يعني تقريبا 380 مليار دولار. وإذا أضفنا المشاريع التي بصدد البناء الآن فإن هذا الرقم يتجاوز النصف تريليون دولار وليس بالجنيه. ركز معي عزيزي المشاهد، لأن هذه الأرقام دائما يقع تغييبها حينما يتم التطرق إلى مسألة الديون. يعني من يذكر لك قيمة الديون اذكر له الناتج المحلي الإجمالي، اذكر له قيمة المشاريع المنجزة، اذكر له كل الأرقام الاقتصادية التي تؤكد على التقدم والنمو في الدولة المصرية. وخير مثال على ذلك أن تريه بعض الحلقات التي أقدمها عن الدولة المصرية في مجال الإسكان، يعني مثل مدينة العاصمة الإدارية أو مدينة العالمين أو العاصمة الاقتصادية أو المدن السياحية التي سبق ذكرها، بالإضافة إلى مشاريع الطاقة التي كذلك سبق ذكرها والبنية التحتية وغيرها من المشاريع الأخرى، والتي سوف أضع لكم رابطا بكل هذه الحلقات في صندوق الوصف. وكذلك أعزائي المشاهدين يجب أن نركز على الإنجازات غير الاعتيادية مثل محطة ضبعة النووية، مثل المونوريل، مثل القطارات التي يتم بناؤها وتشييدها الآن، مثل المشاريع العملاقة وأكبر مصنع للبنجر وأكبر مصنع للإسمنت وأكبر مصنع
التكستيل أو فيما يعرف بالنسيج وغيرها من المصانع التي تعتبر الأكبر في الشرق الأوسط وحتى في قارة أفريقيا، ويوجد مصانع هي الأكبر في العالم. وكيف اقتحمت الدولة المصرية مجال تصنيع السيارات مؤخرا بسيارات جديدة وبشراكات دولية وعربية. العديد من المشاريع العملاقة التي تحدث الآن في الدولة المصرية تعطينا فكرة عن حجم التطور، خصوصا مثلا أن مسألة الطاقة والمحروقات على سبيل المثال كانت الدولة المصرية تدعمها في السنوات الفارطة بحوالي 128 مليار جنيه، وبعد رفع الدعم مؤخرا أصبحت الدولة المصرية تنفق فقط 17 مليار جنيه، يعني وفرت أكثر من 111 مليار جنيه تم حقيقة استغلالها في مشاريع لفائدة المصريين، مثل مشاريع البناء والإسكان الاجتماعي، مثل الطرقات، الكباري وغيرهم، ولا ننسى كذلك مبادرة حياة كريمة. كل هذه الأرقام وكل هذه المشاريع التي سبق ذكرها في هذه القناة هي تعبير عن كيف استعملت الدولة المصرية المبالغ المتأتية من القروض والمبالغ المتأتية من العوائد الاقتصادية للشركات المصرية. كل هذا بطبيعة الحال هو في إطار الرد على المغرضين عن الدولة المصرية. ونمر الآن لأهم محطة في هذه الحلقة، وهي طبيعة الديون للدولة المصرية، خصوصا الديون الخارجية، والتي كما ذكرت تبلغ 136 مليار دولار، يعني تقريبا حوالي ثلث الناتج المحلي الإجمالي الآن. هذه الديون الخارجية كما ذكرت سوف يتم دفعها بالعملة الصعبة، وهذه الديون الخارجية لديها العديد من الخصائص التي يجب أن أشرحها لكم. يعني في مستوى سداد هذه الديون هنالك ديون قريبة الأجل في هذه السنة، يعني يجب أن تدفع. هنالك ديون متوسطة الأجل وديون يحل أجلها في مستوى بعيد. ومن الأخبار السارة للإخوة المصريين أن قيمة الديون التي يحل أجلها في الأمد القريب لا تتجاوز 10%، بينما مثلا دول مثل لبنان الديون القريبة الأجل يبلغ قيمتها حوالي 36%، وهذا نتج عنه تعثر في خلاص القروض والديون بصفة عامة من الدولة اللبنانية. وبالتالي حينما تكون نسبة الدين القريب الأجل يعني في حدود 10%، يعني ليست بالمسألة الصعبة على الدولة المصرية. وما يميز هذه القروض أنها أغلبها طويلة الأمد، يعني يمكن أن تصل إلى 2050 و2060. وبالإضافة إلى هذا يوجد حوالي 20 مليار دولار تم اقتراضها من صندوق النقد الدولي. ومن أبرز سمات التعامل مع صندوق النقد الدولي أن نسبة الفائدة فيه تكون منخفضة للغاية، حيث تبلغ 3% في القروض المسندة للدولة المصرية. وإذا قارناها مثلا مع قروض من جهات أخرى فإنها تبلغ حوالي 8%، وتصل في بعض الأحيان في الداخل المصري في إطار القروض الداخلية إلى حوالي 14% كنسبة فائدة. وبالتالي حينما نقارن 14% مقارنة بال3% فإن التعامل مع صندوق النقد الدولي هو أمر جيد، ولكن مع تحفظ شديد، لأن مهما كان فإن هذا الاقتراض سوف يؤثر على السياسات العامة للدولة، وسوف يشترط العديد من الأمور من أجل ضمان سداد المبالغ التي يقدمها للدول المستفيدة من هذه القروض مثل الدولة المصرية. ويمكن أن نستخلص من كل هذا أن الدولة المصرية بعيدة نسبيا عن السيناريو الأرجنتيني أو اليوناني أو السريلانكي. فالتاريخ يثبت أن الدولة المصرية أولا لم تتعثر حتى مرة واحدة في تسديد ديونها. كذلك الدولة المصرية تصنيفها الائتماني في السنوات الأخيرة مستقر، وأذكر آخر تصنيف من وكالة
فتش للتصنيف الائتماني والتي صنفت الدولة المصرية بالتصنيف بموجب بنظرة مستقبلية مستقرة، عكس تصنيفها للدولة التركية والتي خفضت تصنيفها ليصل إلى بسلبي ومع نظرة غير مستقرة من أجل سداد الديون بعيدة الأجل، بعد أن كانت الدولة التركية في مستوى التصنيف الائتماني المصري. وما يمكن أن نستنتجه من هذه الحلقة أن الديون المصرية هي ديون تعتبر مرتفعة نسبيا، ولكن ساهمت بدرجة كبيرة في النمو الاقتصادي وفي بروز مشاريع عملاقة خصوصا في مستوى البنية التحتية. ولكن أنا من هذا المنبر أدعو إلى عدم الوقوع أكثر فأكثر في فخ التداين، حتى لو كان له آثار إيجابية فنحن لا نضمن المستقبل، وهذا ما أعتقد أن الدولة المصرية سائرة فيه، خصوصا وأنها شهدت في السنتين الفارطتين كسادا على المستوى السياحي، وكلنا يعرف مثلا قيمة السياحة في الدولة المصرية والمداخيل التي تحققها من هذا القطاع الواعد، بالإضافة إلى أزمة كورونا وما إلى ذلك. وبإذن الله في السنة القادمة سوف تنفرج الأمور أكثر فأكثر، وسوف نشاهد مشاريع أكثر عمقا خصوصا في المجال الصحي وفي مستوى مجال التعليم، وذلك بعد بناء عملاق في البنية التحتية. بطبيعة الحال هذا موقفي ورأيي الشخصي، أرجو أن ينال أعجابكم، وإذا أعجبتكم هذه الحلقة لا تنسوا الاشتراك في هذه القناة وتفعيل زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد، والجديد يأتيكم كل يوم خميس على الساعة 3 بعد الزوال بتوقيت جرينيتش. لا تنسوا هذا الموعد. إذا كنا عايزين نسيب للأجيال دي خير حقيقي أو ما نسيبش لهم دين بالحجم ده فقط، لازم نتحرك وبقوة قافزة، عشان معدلات الحركة العادية مش هتبقى كفاية. قفزا وليس نعم.